معنويا فقط، معنويا الخروج بالتعادل امر رائع معنويا، لكن لابد على اقل تقدير من استشعار وجود شخصيه للمنتخب في الشوط الثاني. تمريره وكره في المنتصف ملعوبه من جانب ماتوهو، التقدم امامنا والتسديده من جانب دين فورمان والى ركله مرمى. قد يكون هذا التشكيل وهذا الاداء الذي نراه قد يخرجك بالتعادل، لكن كما ذكرت هو ليس الامر الذي تستطيع ان تبني عليه درب او مستقبل التاهل للبطوله الافريقيه. قد يصيب في شوط، قد يصيب في مباراه، لكن طوال التصفيات ابدا لا يصيب. رمي التماس، كرة مع أطهر الطاهر، ملعوبة كرة أطهر، تعود كرة أطهر لماتوهو. Chỉ còn hơn 10 phút nữa thôi, trận đấu sẽ bước vào giờ nghỉ giải lao. Và trước khi tạm biệt anh em, chúng tôi xin trân trọng được giới thiệu một website đặt cược bóng đá phải nói là cực kỳ uy tín hiện nay. Đó chính là fp88.tv. Hiện tại đang có chương trình khuyến mãi lên tới 2 triệu đồng dành cho thành viên mới. Hoàn toàn hợp pháp, an toàn, nạp rút cực nhanh. Nhấn mạnh là không đâu bằng. Nhanh tay truy cập fp88.tv để nhận ngay ưu đãi tuyệt vời này. وليد الشعلة يبحث عن زملائه. نقلة أمامية وكرة إلى دين فورمان. تقدم من دين. بيرسيتاو يلعب الكرة في الأمام. بيرسيتاو داخل منطقة الجزاء العرضية والإبعاد والتسديدة وفي الجول. هدف أول للبافانا. قلنا يا جماعة كثرة الضرب في الحديد تفل الحديد، وهذا المدرب كان واثقا في انتظار الهدف الأول يأتي لأصحاب الدار، لأصحاب الأرض في مباراة السيادة والأفضلية والهيمنة فيها لجنوب أفريقيا. إذا هدف أول يأتي لجنوب أفريقيا، تقدم في الأمام وكرة ملعوبة من لاعب قلنا لابد أن يكون تحت الرقابة، تحت ناظر المدافعين، للاعب الخطير ثولاني سيريرو، وتحتف الشباك علي أبو 20 رغم التألق، لكن كرة صعبة على شباك أبو 20. الهدف الأول لجنوب أفريقيا عن طريق ليبوغان فيري، إذا يسجل الهدف الأول لمنتخب جنوب أفريقيا. هدف أول في اللحظات الأخيرة من شوط المباراة الأول. هدف أول، فرحة كبارا صغارا الكل فرحا بالهدف الأول. هدف أتمنى شخصيا أن لا يؤثر سلبا، أتمنى أن يكون له أثر على أقل تقدير في الاندفاع ولو بصورة محسوبة للاعبين صقور الجديان، لأن كما ذكرنا البقاء على المستوى الذي رأيناه ما هو إلا دعوة لاستقبال الأهداف وانتظار الحظ، وهذا أمر لا يبنى عليه الانتصار. عموما بين الشوطين أتمنى أن تكون هناك كلمة لزدرافكو وللاعبين ويتبدل الأمر بعض الشيء، ونرى شوطا ثاني فيه أفضلية لصقور الجديان على أقل تقدير على مستوى. أيها الكرام، بعد الفاصل الكلمة تعود للزميل أحمد فؤاد.